همام رجال يلعب بشعره وما عنده وقت يطخ الطوبه، لان عنده غيره، مو بس ما يطخها، حتى ما ينزل عينه على الطوبه. درا من بغداد، اترك التليفون استاذ حسين. استاذ حسين، الله بالخير. استاذ همام، استاذ همام، بالنسبة للاولمبيات هاي كلها اللي سويتها بهاي الفعاليه، سباحة وقفز باليه وطائره وركوب الخيل، ختمتهن اخر شيء بهاي gladiator صارت. شوف، انا مو كلش اعرف بالطوبه، بس اعتقد هي اسمها كره قدم، يعني ما تدور عليها فوق، لا، تدور عليها جوا، يمكن يم القدم. عراقيين انا يا صاحب النخوة، عراقي غيور وغيرتك حلوة، تقولي تنزل على الخصم بلوة حبيبي. والله بيده، والله بيده.